فانت ممكن تكون قاعد ومفيش حاجه حصلت كبيره، لكن غصب عنك الجهاز الحساس بتاعك، عقلك الباطن اللي هو موجود في الحواس الخمسه بتاعتك، شم او سمع او شاف او لمس حاجه فكرتك بصدمه معينه، فابتديت انت تحس انك متضايق، زهقان، غضبان، قرفان، فجاه يحصل موقف بسيط تلاقي نفسك هوبا انفجرت فيه. طيب انا اعمل ايه علشان اتلاشى الجزئيه دي بقى من الاصل؟ عارفين بالظبط اكن كل واحد اول ما يصحى كده لو هو ينوي ان اي شيء جواه مسبب له الم، ضيق، حزن، هو لا يعلم عنه شيء، اكنه بيقول له يا ربي استلمه انت عني، خففه انت عني، يا ربي انا مش عارف ايه اللي جوايا ومانيش مدرك بكل الاحداث اللي حصلت لي. انا بكلمكم يا جماعه بكلام بسيط نقدر نعمله في بيوتنا علشان نتلاشى ولو جزء كبير من المعاناه في بوظان العلاقات ما بيننا وما بين بالذات كمان اقرب الناس لينا. فلما انا اصحى الصبح وانوي نيه جديده، اقول يا ربي انا انوي ان انا احيا يومي بحب، بكل اليسر، دايما حط يسر، علشان احنا تعودنا ان كل شيء بنبذل فيه مجهود وبيجي لنا بعسر علشان خاطر ده اللي اتربينا عليه. لكن والله الدنيا ابسط من كده، بالرغم من التحديات اللي احنا فيها، بالرغم الظروف اللي احنا فيها، اذا يقيننا رجع بالله زي ما كنا بنقول في حلقات قبل كده، ثقتنا رجعت في الله، بدأنا نستمد وناخد المدد من رب العالمين، نشعر ان هو الامان وهو الدعم وهو السند وهو كل شيء، حالنا هيتبدل تماما. هو الرزاق وهو المعطي وهو الكريم، هو كل شيء. ونبدأ نشوف اللي حوالينا من أشخاص دول مجرد أداة ربنا سبحانه وتعالى بيستعملها عشان يعطينا ويكرمنا من خلالهم. فمهم ان احنا نبدأ نسلم ربنا سبحانه وتعالى كل ملفات الحزن والضيق والألم اللي جوانا، ويكون عندنا يقين وثقة ان ربنا سبحانه وتعالى قادر انه يعافينا من غضبنا يفرغ تفريغ غير آمن في الناس اللي ما لهمش أي ذنب في الموضوع، أو يعني عملوا حاجة بسيطة وفي الآخر احنا انفجرنا فيهم.